ودابا غادي نمشيو لشاطئ افتاس. الاخوان شاطئ افتاس داير بحال الجزيرة في الهبطه ديالو، غير هي ما صعيباش بحال ديال الجزيرة، حتى هو فيه المواج. ومرحبا بكم في شاطئ افتاس. شاطئ افتاس هو شاطئ صغير في المساحة، ولكن المنظر ديالو زوين ودغيا تيعمر بالناس، وكما تنقول ميرلفت الشواطئ ديالها رائعين. شاطئ افتاس شاطئ زوين الصراحة، عمر بالمواج. هاد البحر الاخوان جا وسط المدينة، ماشي بحر زوين. شاطئ افتاس شاطئ زوين، نتمناو نعاودو نرجعوا له. كاين كلشي هنايا، صحاب الشوايات، بلاصة فين تسكن. غير هو البعد، هذا هو اللي كاين الاخوان. ميرلفت ماشي بلاصة قريبه.